هنعمل النهاردة الكشري المصري في حلة واحدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل الكشري المصري كله في حلة واحدة، جربوها هتعجبكم. هندخل في الوصفة على طول. هنجيب الحمص في حلة على النار، حبة مية ونسيبه على النار. هنجيب العدس كبة وهنحطه برضه في مية على النار. هنجيب مكرونة ورز، طبعا الرز والمكرونة حسب الكمية اللي انت هتعمليها. هغسله كويس، وبعد كده هتكون حطينا العدس كده شوية على النار، وبعد كده هنضيف له الرز ونسيبه على جنب. هنجيب حلة وننزل فيها بزيت ونحط شعرية برضو على حسب الكمية اللي هتعمليها، وهننزل بالرز والعدس وهنقلبه كويس جدا. وبعد كده هننزل بالمكرونة ونحط الملح التوابل بتاعتها، وبعد كده هنقلبهم كويس وهنضيف المية. انا حطيت مية غطت المكرونه والرز، طبعا ميه مغليه وهنسيبها على النار. هنجيب الطماطم نغسلها كويس ونقطعها. هجيب حله وهنزل فيها بزيت، هنزل فيها بمعلقه توم، وبعد كده هحط قرن فلفل طبعا على حسب ما انتوا عايزين ممكن تحطوه. وبعد كده هخلط الطماطم، وبعد كده هضيف معلقه صلصه، بعد كده بضيف معلقتين خل، وبعد كده بضيف الطماطم بتاعتنا، وبعدين هضيف التوابل وهغطي. بعد كده هجيب بصلتين واقطعهم واحط كمية زيت كويسة، وابتدي انزل فيها البصل وافضل اقلب كل شوية لغاية ما يدي اللون اللي انتوا عايزينه، اللي هو اللون الذهبي كده. وبعد كده هصفيها من الزيت واسيبها. بعد كده هعمل الدقة. هجيب معلقة زيت عليها نص معلقة توم، وبعد كده هنزل بخل، ربع كوباية خل، وبعد كده هنزل بكوباية مية، وهحط طبعا ليمون، عصرة ليمون، حطي غلوة وهطفي النار عليها وبس كده. هنيجي للحمص هيكون استوى، والصلصة برضو تقلت واستوت معانا، وكذلك المكرونة. هنبتدي بقى اللي احنا نغرفها في طبق وهنقدمها كده زي ما انتوا شايفين، وهنضيف حبة دقة. جربوها هتعجبكم جدا.